الإسلام ظلما وخبت بالأفق نجما إذا مات العالم. الجرح أكبر أن يكون قصائدا تتلى عليك وتسكب الأعبار، فلأنت يا علم الهدى أمل السماء، ولأنت في غسق الدجى الأنوار. يا روح ديني خذ أنيني دمعة تهمى، ومن فؤادي يا سنادي لوعة عظمى. جرحت قلبي حار دربي صرت كالأعمى، فيا ضيائي هل بكائي يدفع الهمّا.